تاع سمعادي. هذاك الوزير ديال بلادك والاخرى النائبه ديال بلادك، وانت لا رئيس الكاف. شكون اللي قال لهذيك راه المغرب ما ينظم؟ شكون قال لها؟ موتسيبي. دابا موتسيبي شنو بغيتي؟ شنو بغيتي؟ هاد القوالب ديالك ما بغاش يحيد منه هاد القوالب. هذاك السيد زعما ما بغاش يحيد منه هاد ولكن القوالب. هضره شوية بزاف ديال الصرامه. علاش؟ لان نجحناهم على جميع المستويات. ملي كنجحك على جميع المستويات، على الاقل ذاك المعاملة هذا خاص يكون فيها شكر واحترام وتكون فيها الحق، تعطيني الحق، لان انا نجحتك واحد هذا وجا واحد خاينه ريب لك الحفلة في اخر يعني دقيقة ديال ديك العرس كامل. واش درتي ليه؟ واش درتي ليه؟ صافي، ما درتي معاه والو. درتي معاه ما درتي والو. معاه والو. ريب الحفلة ديالك. هو تا داك الشيء اللي هو مهم دار وخدا الكاس. خدا الكاس. اللي ما نايضه عليه هذه الهيلاله كاملة خداه، فهمتي؟ يعني شتي واخا هو ضربوا بعام ولا عامين، بالنسبة ليه هو رابح. رابح، لان دا ال coupe. دا الكاس، غتبقى محسوبة ليه في ال carrière ديالو. دا ال coupe. فهمتي؟ دا ال coupe ورابح، وفي الاخر تجي توقف لينا جوج.